غادي ندخلو شويه لاسبي الفورماليزم ماتيماتيك ديال لا ميكانيك كوانتيك. دونك غادي نبداو بواحد لو رابيل اللي هو لا فونكسيون او لا ديستريبيسيون ديال ديراك. دونك كنعتبروا اون فونكسيون اف البارامتر ديالها واحد الابسيلون اكس موان اكس زيرو. هذه اون فونكسيون qui n'a de valeur appréciable quand un intervalle de longueur epsilon autour de x0. شنو معنات هاد الكتابه؟ يعني هاد لا فونكسيون هادي اللي هي هادي الا بغيت نريبريزونطيها، دونك الا بغيت نريبريزونطيها اوكي، دونك شي حاجه بحال هكا. هاد لا فونكسيون هادي مثلا الا خديت انايا واحد x0 x0 واحد دو بوين فوازان ليها اللي هما ابسيلون. اوكي، دونك هاد لا فونكسيون هادي راها كتساوي زيرو حتى الاكس زيرو عاد كتكون عندها اون فالور اللي هي كبيره بزاف. مثلا هنايا يمكن لي ابروكسيميها بواحد تغوط هكا. يعني شنو كتلاحظوا؟ هاد دلتا او لا دلتا ديال ديراك عندها اون فالور نول في هاد الانترفال هذا كامل، ولكن عندها اون فالور اللي هي كبيره بزاف فاش كنقرب من اكس زيرو. دونك هاد لا ديستريبيسيون كتسمى اون ديستريبيسيون ديراك. و لاغ ديال هاد البارتي هادي اشوري، يعني ما بين موان ايبسيلون اكس بلس ايبسيلون اكس موان ايبسيلون هي لونيتي، يعني لانتيغرال ديال دلتا اكس موان اكس زيرو ديت اكس ايكال واحد. يعني هاد الجزء هذا المخدش او لاغ المساحه اللي كتحصرها هاد الداله هذا كنورماليزيه لواحد. دونك هذه كتسمى اون فونكسيون ولا اون ديستريبيسيون ديراك، و كنعتبروا بيان سور ايبسيلون كون ايبسيلون طون فير زيرو. دونك الا بغيت دلتا هي لا ليميت كون ايبسيلون، يعني فاش كتكون هاد ايبسيلون هذا صغير بزاف، يعني كنقرب لاكس اكس زيرو. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا ديستريبيسيون ديراك. كاين بزاف ديال لي فينومين اللي كيفاريو بهذا الشكل هذا. مثلا الا خديتي في الالكتريسيتي كتلقى مثلا ما يسمى بالفونكسيون ايشلون. شنو هي اون فونكسيون ايشلون؟ مثلا كيكون عندك او كور دو طون كتكون مثلا واحد لا فونكسيون زيرو، مثلا كتبرك في واحد البوطونه كيجيك عندك واحد السينيال بحال هكا، يعني كيطلع نيشان عاوتاني كيهبط. دونك هذا مثال لا فونكسيون كتسمى ايشلون. دونك الا امبوزيت عليها هاد لا ريغل هادي، يعني لاغ اللي هنايا كيساوي واحد، دونك هاديك الساعه غادي نردها ديال ديراكت. الفونكسيون الاخرى اللي كتشبه ليها هي لو سامبول دو كرونيكار. لو سامبول دو كرونيكار شنو كيدير؟ هو مثلا عطيتك واحد لونسومبل ديال لي بوين A2 مهم A3 حتى ل AN. قلت لك هاد لونسومبل هادي بغيتك تجبد ليا AN مثلا. شنو كنا كنديرو بان هذيك دلتا اي جي ديال اي شحال كتساوي؟ هي ا جي. يعني الا دخلت دلتا على اي كنعرفوا بان دلتا اي جي ايتيغال واحد الا كانت اي ايتيغال جي ايتيغال زيرو الا كانت اي ديفيرون دو جي. دونك هادي تقريبا نفس لا فونكسيون ديال ديراك، غير هنا كنابليكيها على مثلا واحد السيري ديال لي نومبر، يعني ماشي اون فونكسيون. دونك بحال اللي قلتي لا فونكسيون ديال ديراك هي لا جينيراليزاسيون ديال سامبول ديال كرونيكر. دونك كما قلت حتى ديراك عندها نفس الغول. يعني مثلا عندي واحد لا فونكسيون، عندي واحد القاعده كتقول لي بان اكس مو اكس زيرو طبقت على واحد اف دي اكس. شنو كتعطيني هي الصوره ديال اكس زيرو. يعني الا بغيت اف دو اكس زيرو شنو كندير؟ كنابليكي دلتا على اف دو اكس. يعني بحال اللي كان عندي مثلا واحد لي فالور ديال مثلا عندي هنا اف دو اكس واحد، اف دو اكس جوج، وانا غادي حتى الاف دو اكس زيرو وانا غادي. دونك الا قلت لك جبت ليا اف دو اكس زيرو شنو غادي تابليكي؟ شنو دير؟ تو سامبلومون تحسب لانتيغرال ديال اكس موان اكس زيرو
ديال اف دو اكس، هذه هي اف دو اكس زيرو. لا ريغل اللي خصكم تعقلوا عليهم في هاد الفونكسيون ديال ديراكت هي هذه كما قلت لكم. كي كندير نجبد واحد البوين اكس زيرو من واحد لا فونكسيون، يعني غادي نسيليكسيوني، نعطيك بزاف ديال لي نومبر وانت تسيليكسيوني واحد لو نومبر، واحد الصوره وحده. عندي هاد لا ريغل هذه سيميتريك، حتى هي بحال السامبول ديال كرونيكال، حتى هو نفس القضيه. و اف دو دلتا ديال سي اكس هي واحد على فالور ابسولي ديال سي. دونك هذه لا ريغل جينيرال، يعني هنا السي كيلعب هو ناقص واحد، دونك هي طبقت تجيني واحد على القيمه مطلقه ديال ناقص واحد هي واحد، دونك هي غاما ناقص اكس هي غاما اكس. نشوفو دابا ليسباس دو هيلبرغ. شنو هو ليسباس ديال هيلبرغ؟ هو ليسباس اللي غادي يعيشوا فيه، اللي غادي تعيش فيه الكائنات ديال الكوانتيك. مثلا كما كنعرفوا في لا فيزيك كلاسيك او لا في الميكانيك العاديه، لا ميكانيك دي بوين، اي بوين باش نديفينيها، باش نعرف المعلومات عليها فين كتعيش. مثلا خديت واحد البوين ماتيريال دو ماس ام، هاد البوين دو ماتيريال كنعرف بانها كتعيش في واحد ليسباس فيكتوريال اللي هو ار 3، يعني اكس يكغيك زد. يعني انطلاقا من اكس يكغيك زد يمكن لي نعرف بزاف د المعلومات على لا بارتيكول ديالي ام. دابا دونك نخليو هاد ليسباس ديال البر، نهضروا على الفيكتور فيكتور ديتا. دونك كنعتبروا واحد بسي ار دو تي اللي هي فونكسيون ا كاري سومابل. شنو معنات ا كاري سومابل؟ يعني لانتيغرال بسي دو اكس بسي او كاري ديت في مالو اكزيست. دونك هاد لي فونكسيون ا كاري سومابل اللي كنرمزوهم هكا، هاد المجموعه ديال لي فونكسيون تيلكو هادشي، هادو هما اللي غادي يوصفوا ليا كما قلت البارتيكول. دونك ليسباس دي فونكسيون ا كاري سومابل كيتسمى ان اسباس ديال الهيلبرغ، يعني لونسومبل دي فونكسيون، لونسومبل الا بغيت نرمز لها لونسومبل دي فونكسيون بسي تيل كو لو موديل ديال بسي او كاري ديت اكس مثلا اون سول ديمونسيون اكزيست، مالها فورم كتفورمي واحد ليسباس فيكتوريال. خلاص في الجبر غادي تقراو، راه ديجا قريتو كي كندير نبين واش عندي واحد ليسباس فيكتوريال ولا ما عنديش. دونك كاينه لينياريتي، دونك كاين بزاف ديال الحوايج كنبينو بان هاد لونسومبل دي فونكسيون تيلكو هادشي راها فورم ان اسباس، فورم ان اسباس فيكتوريال. وهذا ليسباس فيكتوريال كنسميه هو ليسباس ديال هيلبرغ اش. دونك كما قلت هاد لي بارتيكول اولا لي فونكسيون دوند كيعيشوا في واحد ليسباس اللي هو ليسباس كيتسمى ليسباس ديال هيلبرغ. هاد ليسباس بيان سور واحد ليسباس كومبلكس. اش دو تي ديكري ليتا دان سيستيم فيزيك. هذا هو اللي سميناه ليسباس فيكتوريال، ما عرفتش اش دايرين هاد ار او تي. décrit l'état d'un système physique. Donc ندوزو نشوفو شنو كاين. دونك نكملو على الكور. معرفتش واش هادي هي البارت كامله ديال الكور ولا ماشي هي. هنا ما نديرنيش لي باج 11. دونك هنا غادي نشوفو كيلك بروبريتي. شنو كنعرفو مثلا خديت بسي وفي تيل كو في هي بسي ار تي، يعني هي هاد لا فونكسيون هادي في ليكسبونونسيال واحد اي تيتا. شنو كنلاحظوا الموديل الا طلعت الموديل ديال بسي او كاري غادي نلقاه بحال الموديل ديال في او كاري. علاش؟ حيت شنو هو الموديل ديال في او كاري؟ هو الموديل ديال بسي او كاري في ليكسبونونسيال اي تيتا موديل او كاري. شنو هو الموديل ديال ليكسبونونسيال؟ هذا هو واحد، دونك غادي نطيح في بسي او كاري. دونك شنو كنلاحظ هنايا؟ بان
هادو toute fonction d'onde est définie à un facteur de phase près. يعني هاد la fonction d'onde في راها définie à un facteur de phase près اللي هو θ par rapport لهاد بسي هادي. donc هادي à cette fonction psi on fait associer un vecteur d'état اللي هي psi اللي سميناها غادي نسميوها هو الكيت. allez de telle sorte que psi rt. دابا نشرح لكم شنو معنات هاد لي نوطاسيون هادي. مثلا عندي en fait عندي جوج ديال لي ميكانيك كوانتيك. كاينه لا ميكانيك كوانتيك اناليتيك ولا ميكانيك كوانتيك ماتريسيال ولا هذه كنسميها ديال ديراك. دونك هذه تركزوا معايا شويه هنايا. دونك لا ميكانيك كوانتيك اناليتيك كنخدم بلي فونكسيون دونت. مثلا بسي ار دو تي appartient à c. اوكي دونك هذه كتسمى اون فونكسيون دونت. اوكي دونك لا فونكسيون دونت كما كتعرفوا داله ديال الموجه كي كتكون داله ديال واحد الموجه كتكون شي حاجه بحال هكا. مثلا الموجه شي حاجه كتعرفوا شي حاجه بحال هكا. اوكي دونك الا بغيت مثلا عندي جوج ديال الموجات مثلا هذه وعندي مثلا هذه. دونك كما قلت هذه مثلا بسي واحد هذه بسي جوج. بغيت ندير لا سوم ديالهم. بغيت بسي واحد زائد بسي دو. دونك غادي تجيني شي حاجه معقده شويه. دونك صعيبه شويه يعني تبقى تزيد تجيكم شي حاجه بحال هكا مثلا كبيره. اوكي دونك هذه هي لا سوم. بغيتو تزيدوا واحد لاندا واحد واحد لاندا جوج ماشي مشكل. دونك شنو كتلاحظوا هنا فاش كنبغي ندير لي زوبيراسيون على لي فونكسيون شويه صعيبه. دونك هنايا هذه دونك ليكواسيون ديفولوشن قلنا هي ليكواسيون ديال شرودينغر. اللي هي bien sûr h bar la dérivée partielle de psi par rapport à t est égale à h psi. اوكي دابا هذه كما قلت لكم نوطاسيون ديال اناليتيك ولا لا ميكانيك كوانتيك اناليتيك. يعني كنخدموا بلي فونكسيون اون فونكسيون يمكن لكم تعتبروا مثلا فونكسيون بسي مثلا ار تي هي سينوس اكس مثلا تي زائد ايغريك تي زائد زد تي مقسوم على الاكسبونونسيال ا اكس كاري. المهم شي حاجه بحال هكا. هذه اون فونكسيون. دونك شنو كتلاحظوا الا بغيت مثلا غير ديريفي ديال لا فونكسيون بارابور ا تي كتجيني شي صعيبه على حساب شويه مريض. دونك هنا غادي يجي لي ديراك. هو اللي غادي يجيب ليا واحد لا نوطاسيون جديده. يقول لي فعاود ما نخدموا بلي فونكسيون دونت غنخدموا بلي فيكتور دونت. ان فيكتور دونت مثلا فعاود ما نخدم بسي نخدم بفيكتور وديريكت غيسمي لي فيكتور يسميهم هكا. دونك هادي راه بحال اللي كنقول بسي فيكتور. اوكي هادي نوطاسيون ديال ديراك. دونك هاد لي فيكتور مثلا الا بغيت ندير لا سوم ديال جوج ديال لي فيكتور. مثلا عندي هادي فيكتور بسي واحد هادي فيكتور بسي دو. كتعرفوا لا سوم ديال لي فيكتور شنو كنديرو؟ ما كاين ما سهل منها. كندير لا سوم كنقول هادي. دونك هادي هي بسي واحد زائد بسي دو. دونك شنو الفرق ما بين لا نوطاسيون ديال ديراك؟ دونك هادي المهم هادي ماتريسيال كنحتاج لالجبر. اوكي دونك انا كنخدم غير بالالجبر لي ماتريس وكذا لي فيكتور. اوكي دونك الا بغيت غير لا سوم هنا لا سوم كتبان لكم الفرق ما بين هاد لا نوطاسيون وهاد لا نوطاسيون. هنا لا سوم صعيبه بزاف اما هنا لا سوم ديال لي فيكتور كتعرفوا ديروها. و ليفولوشن ديال واحد الفيكتور مثلا هذه واحد الفيكتور فاش ايفوليو في لو طون شنو يوقع لها؟ يوقع لها غير روتاسيون. دونك هذه هي ليكواسيون ديال شرودينغر. يعني كانت مثلا هنا في واحد لانستون تي زيرو في واحد لانستون تي غتولي هنايا.
دونك ليفولوشن ديال واحد الفيكتور غير كتقدر مثلا بواحد الطيطه. دونك هذه هي ليفولوشن ديال الفيكتور. هنايا شويه صعيبه، هنايا القضيه شويه صعيبه. هنا راه خصك تحسب الديريفي، دونك هنا شويه القضيه مرونه. دونك هذه هي الفرق ما بين لا نوطاسيون ديال ديراكت او لا ميكانيك كوانتيك ماتريسيال وما بين لا ميكانيك كوانتيك اناليتيك. اوكي دونك اناليتيك كنخدم اون فونكسيون، فاش كنقول فونكسيون كنقول داله شي اكسبونونسيال في السينوس في شي حاجه. هاد لا فونكسيون دون قلنا المشكل في الحساب مثلا بغيت ندير غير لا سوم ديال بسي 1 بلس بسي 2 شويه معقده. اما الا خدمت بلي فيكتور، مثلا خدمت في فيكتور شنو فاش كنبغي ندير لا سوم مثلا ديال جوج لي فيكتور، ما كاين مثلا من لا سوم ديال جوج ديال لي فيكتور كتكونوا هاد الباراليبيبيد وكيعطيكم لا سوم ديالهم. وليفولوشن ديال واحد الفيكتور هي لا روتاسيون ديال هاد لي فيكتور في ليسباس ديال إلبير، ليسباس ديال إلبير. اوكي دونك هذا هو الفرق ما بين لا نوطاسيون ديال ديراكت. وباش ندوز بيان سور من هاد باش ندوز من هاد لو موند، باش ندوز من الميكانيك كوانتيك اناليتيك للميكانيك كوانتيك ماتريسيال اولا ديال ديراكت، كاينه واحد العلاقه بان بسي ار تي هي الاسقاط ديال الفيكتور، الاسقاط ديال الفيكتور على الفيكتور ار كتعطيني الفونكسيون. دونك يعني باش كندوز من الفيكتور الفونكسيون هادي لا ريلاسيون دو باساج. دونك هنايا ما ديفينيتش شنو هو البرا، ديفينيت غير الكات. قلنا الكات هو فيكتور اللي كتعرفو، لي فيكتور اللي كتعرفو مثلا في كيكون مثلا عند الاحداثيات ديالها سو فورم دون كولون. في المات شنو كنديفينيو مثلا دابا هذه هي لونسومبل ديال لي فيكتور. بغيت نديفيني واحد لونسومبل ديال لي فيكتور نسميوهم بسي بريم تيل كو، حيت البرودوي سكالير راه باغ ديفينيسيون تيل كو هذاك بسي بريم فوا بسي ايت ايغال ا نومبر ان سكالير. دونك هنايا كنعرفوا بان الرمز ديال هادو هو هكا. دونك هادوك لي فيكتور اللي غادي يمكنوا لي باش ندير البرودوي سكالير غنرمز لهم بالعكس ديال هادي. اوكي دونك غنرمز لهم بالعكس، دونك غادي نرمز لهم هكا. دونك هذه هي لا فامي des vecteurs qui permet de faire le produit scalaire. Ok و في بسي بريم غادي يكونوا عباره عن ليني فيكتور لين. دونك الا درت فيكتور لين ضربتها في فيكتور كولون غتعطيني واحد السكالير كينتمي بيان سور سي ولا ار، المهم سي هي لي جينيرال. دونك هكا كنديفيني. وبيان سور هاد البرودوي سكالير راه عنده ديفينيسيون في المات، خصو يفيريفي لي واش شي 3 ديال الحوايج ولا 4 مابقيتش عاقل عليهم مزيان. تمشيو غير للمات تكتبوا الديفينيسيون ديال البرودوي سكالير غادي تلقاو عنده واحد لي ديفينيسيون. جو بونس خص تكون بسي بريم هي بسي بريم بسي كونجوغي. هادي كاينه عاوتاني بسي فوا لاندا مثلا بسي 1 زائد لاندا بسي 2. هادي هي لاندا يعني هنايا لا لينياريتي بلس لاندا جوج بسي جوج. كاين بزاف دونك كاين ما عرفتش واش 4 ولا 3. دونك هادي اي هادي جوج. دونك هادي هي لا ديفينيسيون ديال البرودوي سكالير في المات اون جينيرال. دونك هادشي اللي شفنا هاد النهار. دونك نتلاقاو في الفيديو الثاني. تشاو.